الا عندك بين 16 و 30 عام غادي تستافد من اكثر من 2000 درهم من طرف وزارة الشباب والثقافة والتواصل، وهذا الشيء كامل من خلال تطبيق Pass Jeunes ولا جواز الشباب. غادي تستافد من هذا ال budget من خلال بزاف ديال التخفيضات في بزاف ديال المجالات، بحال المواصلات اللي غادي نقصوا لك في ال train وفي الترامواي وحتى في الكيران، ولا المجال البنكي اللي غادي يمكن لك تفتح حساب بنكي فابور في البنوك اللي هما عندهم معاهم شراكه. زائد واحد المجال اللي مهتمين به كاع الشباب هو مجال الرياضه، تقدر تريزيرفي ملاعب القرب بواحد الثمن خصيصا اللي عندهم Pass Jeunes. وبالاضافة حتى للمجال الثقافي اللي يمكن لك تحضر بزاف ديال المسرحيات والفعاليات اللي كديرهم وزارة الشباب والثقافة والتواصل بواحد الثمن اللي رمزي، ولا يمكن لك تحضر ليهم فابور في بعض المرات. زائد واحد الحاجة اللي هي مهمة بزاف، غادي تقدر تستافد من بزاف ديال الدورات التكوينيه اللي فابور، يكفي انك تكون حامل ال Pass Jeunes. والعشاق الترفيه تقدروا تمشيو حتى لحديقه الحيوان بواحد الثمن اللي fixé واللي يمكن يستافدوا منه غير اللي عندهم هاد Pass Jeunes. ودابا اهم حاجة باش انك تقدر تستافد من Pass Jeunes، اول حاجة الا عندك App Store ولا Play Store غادي تمشي ليه وغادي تكتب Pass Jeunes كما كتبت لك انا دابا، ولا تدخل الموقع ديال www.passjeune.ma، وخاصك تكمل دوك الخطوات اللي طالبين منك. واهم حاجة كنركز عليها هي يكون التليفون ديالك فيه الخاصية ديال NFC، ولا ما عندكش حاول تسجل من شي تليفون اللي تكون فيه عاد دير الحساب في التليفون ديالك. والا وقع لك اي مشكل وانت كتسجل دير follow ديالك، وال reel الجاي غادي يكون على طريقه التسجيل من A حتى Z.